العزيزة، ومسعود نجح ووفى بوعده. انا راني رايح l'an 30,000، راح نعاود نولي 2018 قبل العيد ان شاء الله. ما تتقلقوش عليا، ان شاء الله نجيكم sain et sauf عزيزتي. خالتي واش كاين؟ علاش خالتي؟ عفوا مولاتي. نقيدش نقيبس، روحوا عيطوا للبوزلوف. هاولو بوزلوف بوزلوف. مولاتي، هذا جاسوس يقول بالاسم مسعود وجا من مملكة المستقبل. اسمك مسعود؟ بيضحك. اخرس ايها السعلوك، حتى واحد ما يقطع الملكة هيدورة، ملكة الملوك وعشر المملكات. خرجوا عليا خير ما نقطع له راسو. جيبوه جيبوه هدايا، انا خاطرني، انا ماشي منا، انا من 2018، انا عبقري ماشي سحاب، جيت من الجزائر. يا منهم بصح حبس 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 حبس، حوايجي وسختهم لي. طفل يا حكا، انا عمري ما دخلت الحبس. وش بيك؟ واش رايك لو كان ندي طبسي لوبيا للسجين الجاسوس ونهدرهولك بالك تقولي ولا ولوبيا تاعي العقون تنتخو. روحي ماما، راني نقول لك بابا ما راهوش في labo. تبقاي على خير، غير حوسي على راجلك بالك تكون كاش واحده اخرى داتهولك. مسعود عنده وشم في رقبته يشبه الوشم تاع ملكه الحية، خوه بن عمه. خليني نهضر معاه، انا خاطيني يا مدام، انا ماشي منها كاع، انا ماشي منها. وش هي اخر امنيتك؟ نولي نساعد، نولي طاطا. انا خاطيني ما عنديش مشاكل، تسقسي عليا في الحومه. والله كنبقى نخرج. لا اله الا الله محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، محمد رسول الله. هذه ماشي الوشمه تاع الحية، هذه وحمه تاع الولادة، جيبوا لي تما. نوض. ما متش، الحمد لله يا ربي ما متش. انت مازالك تتبع فيا كي غير انا ما عندكش خدمة واحدة اخرى. لوبيا، ياك قلت لك ما تزيديش تجيبينا الاخبار الراشين. مولاتي، هادو هما الحوايج اللي لقيناهم عنده كيما جا. من وين جيت؟ أي مملكة؟ من الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. هكذا واسمها المملكة تاعكم؟ كيفاش حبيتيني نفهمك؟ لا فهمني. Bon، في اللغة تاعكم هكذا والعصر ديالكم المملكة الجزائرية، بصح هي الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. وشنو حنا نعيطوا لها الجزائر؟ رايح يقول لك الجزائر الجزائر. سألتك سؤال جاوبتني 60. كيفاش دايرة المملكة تاعكم؟ بلادي شابة بزاف، فيها الشجر، فيها البحر، فيها الرمل، فيها الصحراء، فيها التل، جنة في الأرض، وفيها الربيع، فيها الخريف، فيها الشتاء، وناسها طيبين بزاف ومضيافين ويحبوا الخير. بصح bon خلينا politique. كيفاش؟ واش معناتها politique؟ والله يا مدام انا ما على باليش. ولادي على بالنا نقدرش نشوفوا تقيبيس هاد السيد. صح انا خبالي قيبس بكره مريض في حاله. كيفاش؟ بكره مريض، لازم تجي تشوفيه قبل ما يتقيبس. وزلوف تبعني، حراس نحلو الحبل ودوه الحبس. ما نقدر نداوي، داروا فيها ثقة، ما كنتش لي نواطن، انا خاطيني انايا نقدر نداوي، داروا فيها confiance. صافي نعرف، ما تقلقش روحك، انا ما تغلقش الباب، خليها مفتوحة، ما نروحش ما نهربش كامل. يا سبحان الله وين كنت وين وليت؟ كذبت ولا رقبتي؟ الحمد لله راني bien في الحبس. اغلق اغلق اغلق. تحب نعاونك؟ اسمع المفتاح خليه عندك، ما تمدو حتى لواحد الله يخليك، اغلقوا عليا راني bien. اسمع الا سقساوك قول لهم مات، ما كاشو كاش. الحمد لله. مولاتي، أظن أن حالته خطيرة جدا، بل ميؤوس منها، ما زالت ساعات قليلة ويموت. ما يقدرش يموت، لازم تسلكوه. مولاتي واش تقولي كنجيبو هذاك مسعود بلا نجي نداويه؟ مسعود على جالو اللي بوكرون خدعونا فيه، قعدنا لاتين به. مولاتي، مسعود يدعي أنه عالم، وأنا من وجهة نظري أعتقد أن لا أمل إلا في مسعود لإنقاذ بوقرون، ليس هناك حل آخر. بوزلوف روح جيبوه، كون يموت في يدو قطع له راسو. حاضر. حراس. دوك جيتو تدوني دوك هذيك، هيا قعدونا شوية، يا الحميمة روحي وروحي، جايين رايحين جايين، شوية un peu de respect باش نداويه. جيبوه. شوف بالعقل قادرني والسلاسل اللي في رجلي نحيهم، بالعقل ما تطبعش. بالعقل قادروني. هيا تفضل خالتي مني. كتر خيرك. خالتي موني راك حطيت لي حجره في الصباط، كل ما نحط ساقي نتشوي. توا بالحق زعما راجلي مشى مع امراة اخرى، راني نعرف اللي اخبار الحومه الكل عندك. ماها حبيبتي خدمي مخك شوية. انا العرضة هذه الواه هي باه نعمر لك القرع. بصح ما تخافيش، انا نكذب عليك لو نقول لك باللي شفتو بعينيا ما شفتوش. بصح ما بان ما ظهر في الحومه يومين يا مها يومين، sûr الحكاية فيها الصح. وكيفاش راهي باينة؟ تجربة تاع خالتك موني في التقرعيج الاجتماعي تقول باللي في اللحظة هذه راه مع ال deuxième، راهو مع ال deuxième. deuxième شنو معناه؟ معناه خذي عليا مرة أخرى؟ أنا على حسب ما نشوف sûr درك راه في الخطبة. خطبة وراه مبتشق فمو بالضحك ويفوت لها في الخاتم. يا مسعود درتها بيا، درتها بهذا المخلوقه راهي غيظتني. وعلاه مام خلاص راني خارجه، c'est bon تبعت الاوراق l'avis de recherche تاع بابا وراني رايحة نوصيهم وما نطولش بزاف ونجي. اي خليها مسكينه، هاي صغيرة، خليها تحوس على باباها خير ما تعرف الحقيقة. انا ما على باليش واش راك طيب ولاك ترنجق برك. انا حياتي كاع كوزينه وعمري ما درت كتشوكه كيما هادي. واه مسعود، العشية يا ندير فيها عشيوه شابه يا نشوي لك هذاك الراس. كامل راح تشويوني مليحة هادي، كامل تشويوني كامل تقتلوني، سماكم تلعبوا لي على المورا نتوما. ما نحبش انا نخدم في la pression يا صاحبي، انا راح نموت قبل ما تقتلوني نتوما. راح يقتلوني يشووني، نموت قبل ما يقتلوني، ما يقتلش واحد يخدم في la pression. واش بيك مسعود؟ حسبتك الخدمة سهلة؟ انا باش خليت الشعب والملكة هيدورا كل يوم ياكلوا في اللوبيا، عاودي جا حاجة صعيبة. انا على بالي في هذه confirmé لك كاين منها. سيدي حطي تبع تشوفي. تخافيش بالعقل بركا. يلا صح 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 شدي. هاي تشوفي لهنا. ما انا نروح باش نداوي بوكرون. واش هاد الريحة؟ واش غنجق هنا؟ تيك تاك تاك تيك تاك تاك تيك تاك تاك تيك تاك تاك تيك. شيخ راني خايفة ولا يموت بوكرون. ما عندك ما تخافي، مادام مسعود معاه حاجة ما تصرى. مالا خليني نروح نشوف حاله بوكرون مع بوزلوف. تيك تاك تاك تيك تاك تاك. نقول لك حاجة، ملي نشفى عمري jamais شفت كبش كيما انت يا صاحبي، عطيتك كاع تواوات سوا بلي يحبوكم مطليين فيك كبش بابيش. معليش نوعدك غير نخدم التليفون تاعي راح نضربوا فيها سيلفي انا وياك، هكذا نبعثوه لفيفي باش تشوفك. ها d'accord شوف نخليك ت reposer هكذا من العشية راح تولي en forme. ها d'accord قصتك حيه والسم تاعها واعر mais والو c'est rien du tout. عباك باللي فكرتني انت في la thèse تاعي كي كنت préparer في دواوات يا حسرة. نشفى كان في عمري 15 سنة نهار اللي داويت الكلب تاع جارتي. eh oui الايامات. اسمع يا ابو الكرة، نوض نوض وكان كمل هكذا راح نقيمسو في زوج. على دير لي هكذا علاش؟ 30 سنة 30 سنة وانا نخمم باش درت هاد الآلة باش نروح لل futur، مانيش حاب نولي اللور. على دير لي هكذا ملي طاحت عليا هاد البلية يا ربي، ملي طاحت عليا هاد المصيبة كيفاش مانيش قادر نداويها. بصح هذاك مش ماشي normal. اسمع شوف حبيبي، روحوا غير بالعقل. ها نقول لك نوعدك نوعدك وسقسي ولاد الحومه يعرفوني، انا عندي كلمة. لو كان تنوض راح نجيب لك واحد الكرت من بوسعاده fort، سقسي تشوف الكباش تاع المنطقة واش يقولوا لك، مخك نحبسه لك.